وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. عندما تطلبون منهم كف الآذى يقول إننا في الأرض مصلحون، فقاتلوا الشعوب ومازقوا القلوب وقننوا الفساد والعهر ينشرون. دمرتم العراق بها وأهلها واجتحتم اليمن من أجل ضرب الدين. أغرقتم سوريا في نار من فتن، مزقتم السودان لفرضكم تقسيم. قسمتم الدول لإضعاف القوة بالفتنة والحروب وتمزيق الأمة، وخوفكم منا بأننا نتحد ويبقى مكركم على أهل السنة. يا بني إسرائيل أفسدتم مرة وزدتم الأخرى، بقيتم تنكرون برغم المعجزات وتنزيل التوراة. قد خنتم موسى وخنتم هارون، أعددتم بقرات من أجل ذبحهم كطقس كاذب لتهدموا الأقصى، فجاءكم طوفان بالحق والتبيان وساء وجهكم فصرتم مرضى. لماذا تخافون وفورا تهربون من حرب طاحنة حينما تلتحم؟ إن كنتم على حق فسوف تنفرون للموت سراعا لتحقيق الحلم. صنعتم داعش لتضربوا الدين وتهديدا فاحش لجلب عملاء. شربتم مشياخا لترويج العلم وفق ما يرضيكم كي نبقى أذلا. سيظهر المهدي للنصر والمجد والجيش لن يجدي حينما تجمعوا. ستخسف الأرض بكم وجيشكم وينتج الإسلام جيشا لن تهزموا. لن تبقى للحدود وجدا بين الدول، فوحدة الأرض عقيدة لنا. سيرجع الإسلام نظامنا العادل وحافظ الرسول هو قائدنا. فصبرا يا غزة يا نبضا للأمة على بلائكم، فالقادم أفضل. أنتم لنا فخر وراية العزة تحوم فوقكم لرفع كل ذل.